يعني قد ايه النسبة تبع الاستفادة اللي ممكن اخذها بعد وقد ايه الفترة، يعني قد ايه الوقت؟ هلا انت هلا شوفي كل حاله بحالتها. ايه تمام. اول شيء ما في نصيحة جماعية بالطاقة، هي نسيها، انه انت تسمعي نصيحة جماعية تتعلق فيك هذا غلط. تمام. انا بدي اعرف معلومات كاملة عنك، عن امارات، شو بتاكل، شو بتشرب، lifestyle حياتها، شو شغلات بتحبها، شو شغلات ما بتحبها، شو نقاط ضعفها، نقاط قوتها، بدي اقعد معك. انا كرمال وقت اقعد معك وقتها بعطيكي برنامج لامارات، لانه انت غير X من الناس. طيب انت غير اطول حدا تاني. مده ممكن تكون قد ايه؟ هلا ممكن في ناس ضلوا معي، في ناس ضلوا معي سنة، بس كل حاله لها حالتها. ممكن انت تضلي 3 شهور معي. تمام. ممكن تضلي معي سنة ونص، ممكن تضلي معي شهرين حسب قابليتك، بس اقل فترة هي 3 شهور، نكون منطقيين يعني. lifestyle. هلا انا حاسه حالي بدي استفيد. طبعا. يعني من اول جلسه حاسه حالي انه انت هيك حاسه؟ ايه يعني. طب هاتي خبريني، رح اقلب هلا انا الوضع. رح اسالك شو لا رايك؟ يعني انت هيك بتخلي الواحد يفهم شغلات، مثلا انت بتخلي الواحد مثلا شغلات بيحس فيها بس هو ما بيعرف ليه، او ما بيعرف شو السبب، او ما بيعرف شو هي الشغلة اللي هلا عم تشتغل بالجسم عم بتسبب له هذا الشعور او هذا الاحساس. صح. فانت بتفسر له صح انه انت اللي عم يصير معك 1 2 3 بسبب 1 2 3. صح. فهذا الادراك اللي بتحطه بعقل الاخر بخليك على الاقل انك عرفت شو هي مشكلتك وما صار عندك هواجس زيادة بكذا بكذا قصة صح. وبكذا موضوع. صح. لك شو، معرفة حل المشكلة هو اهم المشكلة. 100%. معرفة الحل. انا هلا اكتشفت هذا الحديث. يعني هلا يعني اكتشفت انه صح الكلام، انه والله مشكلتي هيك، okay وبعدين 100%. ايه. وشوفي، وفهمك للمشكلة تدعو 51% انه انت تحلي المشكلة. 100% صح. لانه انت فهمتي المشكلة وقتها بتحلي. يعني رح نعتبر هذا ال keyboard انت بتعرفي تعملي له صيانة، لانه انت تدربتي تفهمي المشاكلات، الطاقة، جسمك، طبيعة جسمك، الوان جسمك، تفهميهم. وقت تفهميهم رح تصير تغذيهم لحالك. اول شيء بتمشي معي 3 اشهر، بعدين بتصير electronic لحالك خلص، بتصير عادي. ايه. بتتذكري هلا حكينا قبل الهواء انا وياك على الرماديات، قلت لك ممنوع انت رماديات، انت بالبالك الوان احمر هلا اصفر orange، لانه في عندنا مشاكل شوي او خلل بهالثلاث مراوح هدول، الثلاث شاكرات، بدنا نقويهم. انت عم تلبسي الالوان مراوح LG. عم نعمل دعاية LG. AC مراوح LG بقى. هدول انا رح اعمل لك صيانة عليهم، انا اختصاصي صيانة شاكرات. رح اعمل لك صيانة ورح تفرقي. اول شيء لون عيونك رح يفرق، لانه الداخل اول شيء رح يعبر عن الخارج. خلص معك نورتيني. كفين لناخذ افضل النتائج. نورتيني.